غتبقاو معايا دروك ندوز معكم الشفشفه كديروا ليها وتجيكم مخيرة وما فيها حتى شي défaut وما تبرزكمش. ردوا معايا البال مزيان، ردوا معايا البال. دروكا كي غندير الشفشفه، يعني الشفشفه شنو هي؟ يعني الطوية ديال تحت، l'ourlet ديال تحت. ردوا معايا البال، ما غاديش تجيني فيه حتى شي défaut، غادي نمشي به بواحد ال système. ردوا معايا الطريقة الله يرضي عليكم، وسير وحده وحده. اللي بغى يتعلم راه كيمشي وحده وحده. انا حيت ما تنيتش فيه بزاف، درت فيه تقريبا 3 سنتيم حتى 2 سنتيم درت فيه، يعني ملي درت فيه القياس ديالو. انا ردوا معايا باش كندير بهاد الطريقة هادي هكا. ردوا معايا البال، ملي كنخدم كنحاول هذا كندفعوها شوية. ها انتم، انا donc انا شاد بهادي انا وكنحاول بحال كنبغي ندور بها باش تجيني لاصقه، ودروكا ما يكون فيها والو غرام ديال ال défaut بانني غتجيني فيها شحال. ردوا معايا البال، الصبطه راه خدام الماكينة الحمد لله راه مريقله. ها انتم باينة مزيان. ها ديما جوج صبيعات كيكون واحد كيكون لتحت وواحد كيكون في الجنب. العبار ديالي انا دايرو مريقل. ها ملي كنشوف انا الثوب مقاد كنبقى غادي مقاد، ملي كنشوفو انه بيدور كنحاول نمشي معاه. العبار ديالي كما قلت لكم غادي به، وانتم راه ردتوا البال بانني غادي بال rythme ديال الخدمة. ها انتم كنحاول هذا كنديرو بحال هكا، بحال كنتيري واحد شوية، بحال كنجبدو عندي. ها هي جات خدمتها لاصقه بلاصتها. نعاود نقرب لكم شوية باش تبان لكم الامور غادية مزيان. ردوا معايا البال مزيان. هانا هكا شتي بحال كان هادي كندفعها واحد شوية، ولكن هادي كنحاول نشد فيها الثوب هنا. كتمشى بواحد ال système وغادي ممنوع تكون فيها شي défaut. وباقي ندير معكم دروس اخرين ان شاء الله تعالى كيفاش ديروا l'ourlet الجلابه بطريقة سهلة ومبسطه. اللي بغيت تتقن هذه الخدمة هذه بهذه الطريقة هذه، تحاول دير في الطروفه، دير في الطروفه يكونوا دايرين، يكونوا بحال مايلين، باش تجيكم المعلومة مزيانه باش تستافدوا منها. ها انتم انا اش بان لكم؟ كاين فيها شي عوجيه؟ قولوا لي اش بان لكم، عطيوني في التعليق. ها انتم كتجي مريقله ما فيهاش ولا غرام. داك ال tirage اللي كنتيري انا شتو كيكون بحال كنحاول نكمش انا الثوب هذا، كنكمش واحد شوية، بحال كنرخي واحد شوية باش كتجيني دايرة. ها انا دروك بغيت نشد المسائل ديالي عاديين. ها انا اللهم لك الحمد، الامور غادية على حقها وطريقها وداز كلشي على خير. هذا هو الدرس ديالي، انتظرونا ان شاء الله بدروس اخرى ان شاء الله تعالى. وقولوا لي كي جاتكم المعلومة ديال l'ourlet، ها كا ولا ما كا. يلا على بركة الله، تحياتي لكم من اعماق القلب. السلام عليكم ورحمة الله.